ماما انا هروح اشتري عنقود عنب من السوق وارجع تاني بسرعة. انا هروح السوق اللي شغال فيه بابا علشان اجيب عنقود عنب حلو من صحابه. امسك يا ابني، هو احلى عنود عنب عندي. ما تنساش بقى تسلم لي على ابوك وتقول له ان انا زعلان منه لانه ما بيجيش يقعد معايا. شفت يا بابا، انا رحت جبت عنقود العنب دوت من عم مشمش وهو زعلان منك على فكرة. بابا بابا بابا، الحق يا بابا، هو تعبان قوي من عمود العنب اللي كله وهو مش مغسول. ابني، انا لازم اوديه المستشفى بسرعة، شكله تعبان قوي.